صباح الخير العائلة، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانية على خير؟ كنتمنى الجميع يكون بخير وبصحة جيدة. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا معايا قلت نصبحكم على هذا المنظر الغزال ديال البحر. نخرجوا شويه من الدار والكوزينه. وهنايا حنايا في مولاي بوسلام، قلت نشارك معكم هذا الصباح هذا. شوفوا معايا هنايا الاجواء كيفاش دايره في مولاي بوسلام، والبحر ديال مولاي بوسلام كيفاش داير. هنايا كما كتشوفوا معايا، شوف هنا البحر ديالو زوين بصراحه، هو شويه صعيب. هنايا مازال راجع اللور، ولكن هاد البلاصه اللي كتشوفوا فيها دابا كامله البحر غادي يوصل حتى لهنا في هذيك الوقيته ديال 12، كيوصل حتى لهاد البلاصه هذه. ها هي دابا نعاود نشاركها معاكم. كما قلت لكم شويه صعيب في العوم، عنده المواج طالعين بزاف. وهنا الحباب غادي نشارك معكم هكايا البلايصات اللي تقدروا اللي غادي تحتاجوهم هكا فاش غادي توصلوا هكايا المولاي بوسلهام. المهم هنا بديت لكم بهذا الشارع هذا هو الشارع الرئيسي ديال مولاي بوسلهام. المهم مازال غادي نرجع لكم لهذيك الدخله ديال هذاك الشارع وهذا. المهم فاش كتوصلوا هذا الشارع هذا هو الشارع الرئيسي اللي كتشوفوا فيه. على يدنا اليسار كاينه هاد الساحه اللي انا فيها دابا، هذاك هو الشارع الرئيسي. على يدنا اليسار باش ما ندوخكمش غنمشيو هذاك الشيء بالترتيب. هنا كنلقاو هاد الساحه هادي على اليد اليسار ديالنا. كنلقاو هاد الساحه فاش كندخلوا هكايا جايين مع الشارع الرئيسي ديال مولاي بوسلهام. كنلقاو فاش كندخلوا شويه كنلقاو هاد الساحه هنا على يدنا اليسار، هي هادي. المهم هاد البلاصه هادي غتقدروا تلقاو فيها كل شيء. هاد البلاصه اللي غادي نوريكم دابا. المهم على اليسار ديال يدنا ها نتوما كما كتشوفوا هذاك هو الشارع اللي كيدوزو منه الطوموبيلات، وهذا هذاك هو الشارع الرئيسي. على اليد اليسار ديالنا مع هذاك الشارع فاش كنكونوا يلاه داخلين غنلقاو هاد الساحه هادي. هاد الساحه طالع على هاد البلاصه هادي، هاد البلاصه غزاله هادي. المهم طالع على هاد البلايصه هادي. راه البحر كاين من موراها، من مور هذيك الغابه هذيك. وهاد البلاصه هادي كيقطعوا ليها بالفلايك، راهم كاينين الفلايك في الاتجاه الاخر، انا غادي نوريهم لكم. كيقطعوا لهداك الاتجاه الثاني بالفلايك. راها في هادوك هما الفلايك اللي كيبانوا لكم، ها هما انا كنزومي عليهم. اللي بغى يقطع الاتجاه الاخر في هاد البلاصه هادي، المهم كيقطعوا ليها بهذوك الفلايك. هذوك راه كيهزوا بخمسة دراهم، 5 دراهم الواحد. كيركبوكم ب5 دراهم لا بغيتو تقطعوا من هذاك الاتجاه لهذاك الاتجاه، او لا بغيتو كتمشاو بالفلوكه تمايا في هذيك البلاصه، راهم كيهزوا ب5 دراهم في هذا الاتجاه هذايا في هذوك الفلايك. المهم كنقول لكم المعلومات باش لا جيتو المهم ما يقولبوكمش وهذاك الشيء. هنايا كاين هذاك شنو تيقولوا له، هذاك هو السيد تيقولوا له مولاي بوسلهام. المهم هو هذا، ها هويا في هذاك الاتجاه الثاني. كاين ناس كيقطعوا من هذاك الاتجاه كيجيو لهذا الاتجاه هذا فين كاين مولاي بوسلهام اللي السيد ديالهم اللي مسمينو هما مولاي بوسلهام. المهم هو هذاك في هذا الاتجاه هذا. وغادي نجيو نيشان لهنايا في هاد الساحه هادي كنلقاو هاد البلايصه هادي ديال الوليدات الصغار فين كيلعبوا الولاد الصغار. المهم كلشي كاين في هاد الساحه هادو اللي غادي نوري لكم. هنا كاينه هاد فين كيلعبوا الوليدات الصغار، هنايا داير ليهم هنا فين يلعبوا. وهنايا كاين هذا معرض، هذا اللي كنصور معكم. هذا معرض هنايا كاين هذا المعرض هذا. المهم انا هنا جيت مع الصباح، دخلت لهذا المعرض في الصباح. جيت له شحال في العشيه، وهذا تيكون عامر. ما بغيتش نجي في العشيه على حسب تيكونوا الناس وما نقدرش نصور هكا الناس، والناس ما يخليوكش تصوريهم. هذا على داكشي جيت انا في الصباح، كان كل شيء مازال مسدود. المهم في وسط هذاك المعرض غادي تلقاو كل شيء. المهم الحوايج ديال اللبس، اي حاجه، الصنادل، كل شيء كاين في هذاك المعرض. فاش كنخرجوا منه كنلقاو هذاك الفخار، هذاك الدخله ديالو الثانيه والدخله الاولى ديالو منين بديناها. وهنايا فين مدوره انا هنا الكاميرا، هادو كاملين محلات ديال الماكله على قبالة النيت هذاك المعرض. كلشي هاد الشيء على قبالة هذيك الساحه. هنا هادو كاين محلات ديال الماكله، كاين قهاوي، ها نتوما
كيما كتشوفوا على قبالة هاد المعرض نيشان كاينين هادوك القهاوي والمحلات ديال الماكله، ومن مور هادوك المحلات ديال الماكله والقهاوي اللي هابطين حتى للبحر، في هادوك معاهم النيت موراهم كاين المارشي. في المارشي غادي تلقاو الحوت، الخضره، الديسير بالنسبه للناس اللي غادي يجيو يكريو يبقاو تمايا. المهم في هادوك المحلات اللي كتشوفوا فيهم راه موراهم كاين المارشي. وهنا في هاد البلاصه هادي اللي انا كنصور لكم فيها دابا، هادي قهوه. هاد القهوه هادي هي اللي طالع على هاد الفلايك نيشان. هنا كاينه قهوه كتمشيو هذيك الساحه مع الشارع الرئيسي، كتزيدوا غير واحد شويه فين كنت انا واقفه كتلقاو هاد القهوه هذه اللي طالع حتى هي على هاد البلاصه هذه. كتهبطوا ليها من الفوق كتلقاوها هكا لتحت طالع حتى هي على هاد البلايصه الزويونه هذه. المهم حتى هي زويونه ديك القهيوه. المهم مع العشيه اللي بغى يجلس تمايا ولا شي حاجه. وغادي نجيو نيشان مع هاد الشارع هذا، ها هما اللي فيه هاد المحلات هادو، ها هما غادي تهبطوا معاه نيشان. هاد الشارع الرئيسي اللي قلت لكم راه كيمشي ديريكت حتى للبحر، فين كاينين هادوك المحلات ديال الماكله. هنا في الاخر ديالو كتلقاو هاد القهوه هذه طالعه على البحر، في الاخر ديال هذاك الشارع اللي فيه المحلات ديال الماكله وفيه هذيك الساحه. وهذا داك الشارع اللي غادي هابط الرئيسي في الاخر ديالو غادي نلقاو عاوتاني هاد القهوه هذه حتى هي زوينه، راه هي طالعه على البحر. وهنا على قبالة في الساحه نيت حتى هي راه كاين هذاك المسجد. وهنا غادي ندخل بكم للزناقي. في الزنقه ديال هذاك الشارع اللي صورت لكم في الاول اللي على قبالة الساحه، غادي ندخلوا على لقاو هذا الصالون هذا. البنات اللي كيخدموا فيه غزالين، البنات اللي بغيتوا تصايبوا شعركم ولا هذا. المهم عاد توصلوا لحدا المارشي غير سولوهم على الصالون يوريوكم هذا الصالون هذا اللي بغات تصاوب شعرها ولا هذا. البنات تما فيه غزالين. ها هو هذا هو المارشي. هذا الشارع ديريكت غادي يديكم فين كاين فين الصالون. عاد تقولوا للناس تما الصالون يوريو لكم هذاك الصالون هذاك. ها انتم لا ها هو تندور الكاميرا للساحه على قبالة هذاك الشارع اللي فيه المارشي نيشان مباشره. وهنا غادي ندخلوا هذا الشارع ديال المارشي نيت فيك اللي صورت لكم هذاك المارشي. هاد غادي نمشيو معاه نازلين مع هذا الشارع هذا. هادو كاملين كاينين هنا الديور ديال الكرا. كنت غادي نسالي معاكم في الاخر، هادو كاملين هنا ديور ديال الكرا. هنا كاين هكا متجر هنايا حانوت كيما كنسميوه اللي غادي تخصو شي حاجه. وهذا راه حدا الديور فين البلايصه اللي كيكريو فيها الديور. وهذا غادي تلقاو هاد الحانوت لداخل شويه، ماشي الفوق فين كاين المارشي، هذا لداخل فين كاينين الديور ديال الكرا. المهم اللي بغى يكري بالنسبه للنهار ولا يومين ولا على حسب الواحد وشحال باغي يجلس تمايا. هنايا هاد البلايصه هادي راه حتى هي لتحت طالع هنايا على البحر. هنا مول بيني غنازل البحر. هادو كما قلت لكم هنا راه لداخل. نزلت لكم مع هذاك الشارع ديال المارشي هو هذا. من ننزلوا معاه ديريكت غادي نازلين فيه لتحت. هنا كاين هاد الديور هادو همايا اللي بغى يكري غادي نجيو لهنايا. المهم الناس اللي باغي يكريو هكا دويره ويبقاو فيها يومين ولا 3 ايام على حسب الكونجي اللي راه عندكم. كاين الديور زوينين، كاينين هكا هادو اللي في الزنقه، وكاينين هادو اللي طالين على البحر. ها هما اللي هادو ها هما الديور اللي طالين هنا على البحر. هنا على يدي اليمين هادو الاتجاه اللي طالع على البحر. حنا هنا كنا كاريين. وكاين اتجاه الاخر انا غادي او كيما قلت لكم اتجاه تاني حتى هو هادو كاملين ديور ديال الكرا. واللي زوين فيه ما عامرش بزاف هكا قلت لكم ما عامرش بزاف مقارنه مع بحور اخرين. وكنتمنى الفيديو يعجبكم ونكون فدتكم واحد شويه. وتهلاو في راسكم الحباب حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. المهم هنا واحد الكليب مسكين كنعس تحت الدار اللي كنا فيها واخد راحته وما مسوقش للصداع. وبسلام عليكم الحباب.